السلام عليكم الاخوان، شوفوا هذا الفيديو هذا. انت ماشي مو، انت عامرته. like، partage. الراجل كتردوه بحال الدري الصغير، خصك ديري له عليه couches وتضربيه بالمسطره. ما تخليوش رجالاتكم يحشموا منكم ويقلبوا على بلايص اخرين فين يديروا الهوايات ديالهم. راه كل واحد جاتو الهوايه، عاد جاتو هو الهواية يدير هذيك الكاله. ملي جاتو الهواية عليها خليه ياخذ راحته قدامك. هو دابا كي كتباني له بحال la maîtresse شاده العصيه ومقابله، راه يكرهك. فهمتك. هو كان عند امه بحال وحده قالت خالتي دريسيه، راجلي كيجي من الخدمة وكيبقى في الطوموبيل كنحصلو كيكمي بالتخبيه. وعلاش غيكمي بالتخبيه؟ يجي لدارو ويقعد في البالكون ويكمي وندير كرسي ونقعد معاه. علاش غيخاف مني؟ شي الراجل ملي كتولي تخلعيه وكيولي يدرق عليك وكيقول لك والله ما نعاود، هذه هي الاخرى، صافي صافي صافي، راني نبوس لك راسك، كتولي تفكريه بمو. انت ماشي مو. اللي قد على شي حاجة يديرها، ياك مخرج عنده فلوسه، خليه يخرج الكبت اللي فيه قدام مرته. علاش يقلب على الصاحبة باش يرتاح عندها؟ يرتاح عندي انا النيت. عندك الحق. برافو عليك. انت قلتي لي انت يلاه متخرجة معايا قدا غتخرجي على دارك على والو، صافي كدير هذيك الحاجة. هذا هو اي. المشكل، هذا هو المشكل خالتي الدريسيه، هو انني قولي تقريبا خرجت على داري وانا ما باغاش نشتت الشمال. برافو عليك. ما بغيتش نطلق. برافو عليك. المهم ما تبكيش المرضية ديالي. المهم فاش لقيت.